Bonjour chers étudiants. فالمهم غادي نديرو واحد الفقرة جديدة على القناة ديالنا Ecoland، à savoir des vidéos لي صغار كندويو فيهم على des termes et des notions économiques، والهدف من هادشي كامل هو انه ديفلوبي لو باغاج ديالك en tant qu'un économiste. فاول فيديو غادي نبداو بها غادي ندويو على واحد لو terme اللي كتسمعوه بزاف اللي هو l'inflation. فاشنو هي l'inflation؟ l'inflation comme définition هي واحد l'augmentation constante du niveau général des prix pour les biens et services. يعني l'inflation هي واحد la hausse qui est générale, durable et entretenue ديال les prix. باش تفهموا مزيان غادي نستعنوا بهاد l'illustration باش نفهموا l'inflation ونفهموا الخطورة ديالها على l'économie. فمثلا عندك لو بلي، عندك القمح. الا مثلا القمح بقى كيطلع ليه الثمن ديالو، الا كانت عندنا واحد لا اوس ديال البري ديال القمح، هادشي شنو غادي يؤدي لينا؟ غادي يؤدي لينا كو الثمن ديال لافارين غادي يطلع حتى هو، يعني الثمن ديال الفارين حتى هو غادي يطلع حيت القمح ولا غالي، ولا طلع الثمن ديال الفارين غادي يطلع الثمن ديال الخبز، حيت الفارين باش كنصايبوا الخبز حتى هي طلعت في الثمن، و الا طلع الخبز في الثمن اللي غادي يدي الفاتوره شكون هو المواطن يعني لو كونسوماتور فينال غادي يشوف اون بيس ديال لو بوفوار داجا. يعني هذه اول حاجه على الانفلاسيون، سي كو الانفلاسيون عندها واحد التاثير مباشر على لو بوفوار داجا. غادي نفهموا اكثر التاثير ديال الانفلاسيون على لو بوفوار داجا من هاد ليلوستراسيون الثانيه. فبعد اشنو هو لو بوفوار داجا؟ لو بوفوار داجا تو سامبلومون بالدارجه هو شنو يمكن لك تشري بالفلوس اللي عندك نتايا. و باش نفهموا مزيان هاد لا ريلاسيون انتر لي دو نشوفوا هاد ليلوستراسيون. فمثلا في عام 2000 الا كانت عندك 200 درهم كنتي تقدر تشري بها الحليب، تشري بها دانون، تشري بها لافارين، وتشري بها الزيت. هادشي كنتي تقدر ديرو ب200 درهم في عام 2000. باغ كونطخ في 2020 وبلا ميم سوم دارجون اللي هي 200 درهم غادي يتمكن لك تشري غير الحليب ودانون والفارين. يعني كنلاحظوا كو اكوز دو لانفلاسيون اللي طلعات ما بين 2000 و 2020 200 درهم ما بقاتش عندها نفس البوفوار داجا. البوفوار داجا ديال 200 درهم اونتر لي دو طون هبط. في 2000 كانت تقدر تشري لك هاد لي زيليمون، في 2020 تقدر تشري لك غير لي زيليمون، هاد لي زيليمون هادو. وهذه هي اخطر حاجه كاينه في الانفلاسيون، سي كو الانفلاسيون المتضرر ديما تيكون هما لي ميناج. و بيان سور ليكزامبل زعما لو بلو كونكري ديال الانفلاسيون هو فاش كتسول مثلا جدك شحال هادي تيقول لك مثلا 10 دراهم كنت تمشي نتقدا بها اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. فالمهم اللي تعقلوا عليه سي كو ديما الانفلاسيون عندها واحد لامباكت نيجاتيف على لو بوفوار داجا، وكل ما طلعت الانفلاسيون كل ما كيهبط لو بوفوار داجا. يعني بيناتهم واحد العلاقه تعاكسيه، كطلع الانفلاسيون كيهبط لو بوفوار داجا ديال لي ميناج. واللي خصكم تعرفوا سي كو لانفلاسيون عندها بزاف ديال لي كوز، و يعني لا برينسيبال كوز تتبقى اون كرياسيون اكسيسيف ديال لا موني. يعني الدولة طبعات بزاف ديال الفلوس. تاني حاجة اللي خصنا نعرفو على الانفلاسيون سي كو ال توي ليبارني. بالنسبة للناس اللي مكعرفوش شنو هو ليبارني هو الادخار، هو داكشي اللي كتخبيه. فمثلا ناخدو هاد ليكزامبل في 2020 واحد السيد مثلا مخبي واحد لاصوم ديال 100 مليون، بقى مخبيها حتى 2050. يعني مثلا هاد 100 مليون بقات عنده من 2020 حتى 2050. يعني مثلا باش نزيد نوضح لكم اكثر، مثلا في 2020 عندك انت هاد 100 مليون كنتي تقدر تشري بها دار اوتوموبيل. في 2050 هاد 100 مليون ما غاديش يمكن لك تشري بها مثلا غير دار. داكشي علاش كندويو على انه لانفلاسيون elle tue l'épargne
وداكشي علاش كتشوفوا الناس كيف ما تنقولوا ما خصهمش يخليو الفلوس ديالهم ناعسين، ما يخليوش الفلوس ديالهم ما كيتحركوش. داكشي علاش الناس انفيستيو الفلوس ديالهم، حيت الا ما انفيستيتيش الفلوس اللي نتايا مخبي وخليتي مثلا واحد لاصوم اللي كبيره خليتيها زعما في لوطو، فهاديك لاصوم مثلا كتبقى غاده وكتهبط كتهبط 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 حتى كتولي والو. ناخذ واحد ليكزومبل بسيط بزاف. سوبوزون كو مثلا واحد السيد في 1960 مخبي مثلا 2 المليون، وبقى مخبيها مثلا في 2020. في 1960 2 المليون راه سيت اون فورتون، وفي 2020 اشنو كتسوى دابا ديك 2 المليون؟ ماشي شي حاجه كثيره. هادشي علاش ديما الناس خصهم ينفيستيو الفلوس ديالهم باش ما يطيحوش في لا سيتوياسيون ديال انه لانفلاسيون غادي تدمر ليهم داكشي اللي كانوا كيخبيو فيه. كنتمنى تكون عجباتكم هاد لا فيديو، تكونوا استفدتوا منها، عرفتوا شنو هي لانفلاسيون، عرفتوا الخطوره ديال لانفلاسيون على ليكونومي. اي بون كوراج شير ايكونوميست.